ما بيك شيء. ايش طقاني؟ اخ راسي. شو قال لي هنا؟ قلت طقاه غوري. ما ادري ايش طقاني. غوري بالشارع. وينك وينك ابو عقروقه بين ايديك؟ جابكم هناك خلاكم خايبين، عندكم ثلاث امنيات تاخذونهن يا لا؟ انت الاول شو تريد؟ اتمنى ارجع للبيت. انت الثاني. انا هم اتمنى ارجع للبيت. وانت؟ اتمنى يرجعون يمي. هاي جاباني. انا جبتكم. ليش؟ ليش؟ ضل وحدي. ضل وحدي. ضل وحدي. Huncho, Quavo, yeah, yeah. You know I've been taking some time.